إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار. المهم هذا النهار ان شاء الله اول نهار في رمضان، رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير. الله يجعله من مغفرة الذنوب ديالنا وديالكم وديال الامة الاسلامية باكملها. المهم راه سنتيني غاود الحيط رمضان نونا ديال بارش هادي كوج مربي غير فينا غادي غيفون الصحة السلام المان لهنا هذا الرزاق ما يداو كيحلان. المهم استخلام زيرونا رمضان دغيا كتزري العصر. ايوا صافي غادي نشارك الفطور نوسط ان شاء الله. اين يقسم ربي قاتي نشارك لي غاست ان شاء الله. اتمنى غتبارطاجا من la chaîne غتدوز لقدام. ايوا لما لا. المهم تبعات لنا الفيديو ادي نشارك ان شاء الله. اننا الفطور ان شاء الله مزيارو قد تيدو نشارك. المهم رمضان توريني وين ماكلة تيني ضعنايا تيني زعما يهو الماكلة تخويا تنوع ضوي مشي اي الناس يزري بنادم، اي الناس يعمر بنادم هادي سنس ما اي الناس ينغال بنادم لازمس هذا هايدي كان. المهم ايوا المهم تبعات لنا الفيديو نوست. المهم اول حاجة غادي نبدا بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. المهم عيشه تدي تاوي ورات تعجن يمكن هذا سن 2 دقايق الحشوه ان يغرو من ينسو. ايوا عسينا جاي تخنوزاري اي تخنوزاري مرتيني غادا زيا شحال اي تقبل رمضاني مي حاطين وريشتا. سبحان الله العظيم مش تسبيت اللي غني جات داس بومال. ايوا صافي وراك الشعبية داس نهيا راه ستني هيا سهيا غني كني شو غارون ديري تيني سولي حدايا ودغي وري خصير. اوا الرخدا رشتو لي غاسين عادي قادي كيف عجن عيشه مقارطي دون شركة تلفت تخاتين وحرير سنيري وحريره ونتو نقراش النظرة والريغ عاد حرير نتلفين ولا اني ادخل نتايل من هذا سنقص. المهم يعني نقيت دابا هاد البصله واللفت تاعي نقيتها. ايوا نقطعو هادشي كامل نديروه هنا في ال hachoir باش يتطحن مزيان. راه مشى شوية الحال، كل ما مشى الحال غادي زعما غادي نبقى نقطعو هكا بالموس شوية بشوية بيدي، ولكن مشى شوية الحال دوما ندير هكا في ال hachoir ودغيا يسربي راسو. ايه والله يسمح لنا ويسمح لكم ويسمح للجميع يا ربي. الله يغفر لنا الذنوب ديالنا. هذه ربي رمضان تخدم مغفرة الذنوب ولا تنون ولا تنمينا منسلم. هذا غادي يسيق ربي دوينا الفائزين، هذا غادي يسيق ربي العتقاء من النيران. هذا أختي قبل مولانا، هذا غير شتي بربي ديك ليلة القدر، هذا غير تجمع ربي ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. ولا غير ربي الفائزين، الفائزين الأبرار. المهم صافي سالينا ديك الخضرة. المهم داك البصله والفلافل غنقطعو دابا اللفت بسم الله. ايوا حتى الغدا الا كتب عاوتاني نديرو ديال العدس والحمص، حيت الزهرة قالت لك ضروري بغا تحرير ديال العدس والحمص، قالت لك انا ما بغيتش ديال اللفت ونديرو ليها خاطرها غدا الا كتب زعما ماشي ضروري. المهم دابا غادي ندير العطريه لهاد الحشوه ديال الخبز. ها هي عندي هنا شوية ديال الكمون، شوية الخرقوم، هادوك الفلفل يسوفيري زيزاون. فلفل اخضر ولا ما عرفت شنو سميتو، والتحميره او بابريكا. المهم راه درتو نيت في هاد الغطايه هي اللي وسخ الحوايج. المواعن نشوفوا البرد، شوف لاني البرد، حيتاش هادو باردين الصراحه. وهادو ايسوفير نتامارت عطاتهم ليا بنت خالي، الله يخلف عليها، الله ينجيها من حرب الدنيا والاخره. ايوا نشوفوا يسوفير نتامارت نايس قبل تميم كاع يعني سوفير نتامارت يسوفير نايت عيسى نايت لقبل نايت عيسى وراي ونرجعو الى نرديتو من الباب، نرجعو قلت الباب. انت مارتني والغار انتي فلفل في حرانة. هاي هاي ايوا داس نقريمي حاولي وغرمس نكوني على الله مشورة حري ونقيم قبل الفطور. شقا الريحة نسمع. المهم صدقني عشان تجونت بسم الله سي سنتاتو رنوس تيغرغا شكو غرغتيا جيت جونت تيغرغا شوية العطرية سي سنت. المهم سورنا داس تيغرغا شكو قديم يا صافي. انا يدخل الحشوات وجد انتي نما اردي واردي مروغرو. ايوا لياس ايوا صافي. من بعد ما صافي سالينا ديك الحشوه قادينا كلشي، نقيت اللفت، بديت كندير في الحريره، درت شوية ديال الخرقوم، شوية ديال لي زكزاون، شوية ديال البزار، وهنا كندير شوية ديال الكرافس كنيبسو. هنايا قلت للطيفه سير جيبي ليا واحد الحفينه ديال الشعير، ودرت الملحة وخلطت كلشي وخليته حتى كيغلي ان شاء الله. عاد غادي ندور الحريره ديالنا. المهم بغيت نقريتان وحرير غادي ادينو ناسياني لي دوغرو هاتينا يتقعجن تعيشة اللي هي حلاو الحشوة هاتي نتوجد. ايوا نبي غرو. المهم عاسين معاونة نوقي تنكدو تخنتشير راسين ارنتجو. ايوا صافي. من بعد ما قطعنا داك الخبيزات كاملين، المهم صافي بدينا دابا كنعمرهم. صافي هنايا عائشة قلت ليها عرفت اش غديري، راه الا تسنيتوني راه ما غاديش يجينا هاد المغرب حيتاش كاين البرد، والله الا بردوا ليا يديا. ايوا صافي قلت ليها اش غديري، خوي نص ديال الخبيزات لشي طبله لشي طبسيل ولا شي حاجة اخرى باش تعاونيني. ايوا هنايا بديت كنعمر، صافي قلت ليها عمري حتى نتيا. صراحة نفعاتنا هذيك تفنت اللي شريت ديك النهار، والله الا نفعتنا. كنديرو 3 2 4 حتى ساليناهم دغيا. ايوا جلسنا عاد واحد شوية عاد المغرب. المهم جينا نيت في الوقت. المهم هانتوما كتشوفوا صافي بدينا في التعمار ديال الخبز عمرناه. انايا راه تنتاكد باللي راه ما محلولة، ولكن في الاخير تحلات. هو ماشي مشكل. المهم راه هنا تنزرب الفيديو، زعما مرة ما كنقدش نسربي هكا كيف ما كندير دابا في الفيديو، في الواقع غير كنزرب الفيديو، تندير ليه حد الاقصى ديال الزربه. ايوا هذا ما كان داكشي علاش ما كنبغيش ندير نيت الصوت والصورة في نفس الوقت، حيت الا درت الصوت والصورة في نفس الوقت غيجيكم الفيديو طويل بزاف. عرفتو هذا راه كانت فيه شي تقريبا نص ساعة، ولكن حيدته ما بغيتش نخليه. ايوا صافي هنايا قلت للطيفه اش غادي ديري، جيبي داك الدقيق غربليه. هنايا دارت كما قالت لي واحد المتتبعه، قالت لي عبري بداك الكاس بداك الغرف ديال المطيشه راه كيوزن نص كيلو، كل غرف بنص كيلو. ايوا صافي درت جوج غرارف ديال الشعير وجوج غرارف ديال الذرة. صافي قلت ليها عرفت اش غديري، خلطيه مع داك الدقيق اللي طحنا داك النهار اللي نقيت معاكم. وهاد النهار نيت صافت الدراري مشاو حتى. داوه للطاحونه وطحنوه ليا. يا الله يجازيهم بخير والله يكثر خيرهم، الله يعطيهم النجاح، تقبل الله منا ومنهم حتى هما. ايوا انا يا لطيفة كما كتشوفوا كتغربلوا. ايوا صافي قلت لها غربليه وخلطيه مزيان مزيان باش يتخلط لينا داك الدقيق ديال الذرة والشعير فيه. كون كاينين قبل راه غيجيو زوين، ولكن ما كاينينش ماشي مشكل. هنايا كتغربلوا بالغربال الرقيق بزاف بزاف. ايوا صافي غتكملوا وغادي نهز واحد شوية باش ندور بها الحريره ديالنا. ايوا صافي هنايا غربلات واحد تعمرت ليها هادي. صافي قلت ليها عطيني واحد شوية ندوروا الحريره. الصراحة كثراتو ليا، راه ما دورتش بلا ما دورت هكا بالحريره بهذا كامل، الله يسمح ليا عطيته للبهايم حيتاش كثير صراحة. ما نقدر الا درتو كاملة غتجي الحريره ثقيلة بزاف بزاف. ايوا صافي درت واحد النص والنص عطيته للبهايم، ماشي مشكل، حتى هما يستحقوا ياكلوا شوية ديال الدقيق ديال الحريره. انتما اني صافي دورت هنا الحريره ديالنا، صافي درت ليها شوية ديال الزيت العود وشوية ديال الشحمه، هادشي اللي درت في هاد الحريره. وانا كما كتشوفوا راه كنطيبوا صافي في الخبز ديالنا، هانتوما كتشوفوا. انا قابلت، المهم قابلتها كنقلب اللطيفة هكا وهي كتقرص ليا الخبز، حيت صافي عييت في هاد اللحظة الصراحة، والله الا عييت شوية ما قديت صافي نقرصهم ولا نهزهم باش نحطهم هنايا في هاد البلاصة فاش كنطيبوا. وما عرفت مع ديك اللحظة صافي كنت عيانه وما عرفت علاش. ايوا صافي انا قلت ليها بلاتي نقابل لك بعدا غير الطياب وبداي تقرصي نتيا. ايوا صافي بدات كتقرص في الخبز وانا مقابله ليها غير هكا الطياب. مرة عاد كتجي عائشة تقلبهم، مرة كنسى تجي عائشة تقلبهم، ماشي زعما كنسى صافي عييت ما عرفت مالي، سبحان الله العظيم. ايوا صافي المهم الفطور ديالنا واجد، هو الفطور ديالنا واجد. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام. المهم انا حطينا شوية ديال الشباكيه، داكشي اللي قسم الله ديال الشباكيه، وها الخبز ديالنا هما حطات الحليب. ايوا صافي الخبز قسمته على جوج، راكم عارفين امي ما كتاكلش البصله والفلفله، صافي درنا ليها ديالها هكا غير بالشحمه وشوية ديال العطريه وشوية ديال الزيت العود. هنا التميرات، وهنا كما شفتوا الخبز ديال اللي فيه الشحمه والفلفله والبصله، وهنا شوية ديال البشنيخه ولا بوشنيخه كل واحد واش كيسميها. المهم وليت زدت واحد شوية شاط ليا شوية ديال العسل في الشباكيه. صافي قلت بلاتي نديروها، اصلا هي ما كتحتاج بزاف ديال المقادير. المهم هانتوما كتشوفوا هادشي اللي قسم الله، حنا شاركنا معكم الفطور ديالنا ديال هذا النهار، وها الحريره ديالنا حتى هي جات زوينة. ايوا الله يحفظ، اللهم ادمها واحفظها من الزوال. انا جبت الكاس باش نشرب فيه القهوة. ايوا هنايا التميرات ديالنا. ايوا صافي دابا نتسناو حتى يوضن المغرب ونفطروا. بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.